لعبة الرياضة تحبي تسمعيها؟ تشهر المدرب مش عارف أميرة في رسائل. طب خلاص معلش ممكن في ممكن موبايل. طب يا سمعونا كده يا جماعة الرسائل دي. لا يا حبيبي والله ما كنتش عارف اللي فيها، بس انا الصراحة لا فرصة عشان اعرف اجيب لك كده واشوفك يعني انا بتعمل فيه. على فكرة بقى لازم البومة تيجي تعرف ان انا ليا حقوق زي زيها، انا مراتك زي زيها بالظبط. يا نهار اسود. ماشي هستنى، بس مش هستنى كتير يعني، هقول لها يا هقول لها انا. لا هقول لها بس وقتها رسائل كتير عشان ما تاخدش بالها. مش مصدقه نفسي بجد. انت متجوز؟ انا كنت هقول لها. تقول لي ايه؟ طب ما قلتلهاش ليه؟ انت كده كداب. هو مش قالك ان انت هتبقي زوجه تانية؟ انجز مش فاهمه يعني هو ده ايه؟ ده بجد يعني؟ مش عارف. لا طب يا جماعه دي كده دي كده فضيحه كده مش بنلعب. هنطلع فاصل ونرجع لكم تاني، استنونا. طب يا جماعه خلاص يا جماعه يلا نمشي وخلاص عشان دي كده حاجات شخصيه. طب انا يعني هستنى بره لحد ما هي تتكلم معايا. والله حرام انا هسيبكم دقيقتين مع بعض. ايه يا جماعه التهريب ده؟ مين طلع الحاجات دي؟ ده بجد؟ ابقى فاهم كده. انت فاهمني؟ فاهمني ايه؟ يلا نمشي. يلا ايه؟ يلا عايزة اروح. استني بس عايزة اروح. استني. انا عايزة اروح. طب ايه؟ ما تعصبنيش بعد اذنك. طب ايه؟ على فكرة كنت اقول لك كل حاجة. انكس كنت اقول لك حاجة. يلا والله لا والله لا امي يلا يلا ابعد ايدك يلا الناس يلا عشان انا مش عارف ارجع. على فكرة انا ما اعرفش احنا جينا ازاي. طب اقعدي يلا. طب اقعدي يلا والله بجد. لا ممكن نمشي ثواني. اقعدي بس انجز عشان هو انا مش عارفه اقف اصلا. اقعد افهم. لا يلا افهم. طب ما انا لا افهم ايه؟ افهم ايه؟ انا كنت اقول لك على فكره. تقول لي ايه بقى؟ كنت اقول لك على الموضوع ده كله. تقول لي ايه؟ متجوز؟ يلا يلا روحني يلا. اقعدي. طيب طب يلا يلا. طب اقعدي عشان مش هينفع. يلا انا مش عارفه اقف اصلا ولا عارفه اقعد. يلا يلا. طب اقعدي نكمل ونمشي. هنكمل ايه؟ نكمل برنامج. هنكمل ايه؟ اميره بعد اذنك اقعدي بس معلش عشان احنا على الهوا. معلش احنا طالعين هوا حالا هنخلص الحلقه. طب انا مش عارفه اكمل. معلش مش عارفه اكمل. هكمل ازاي؟ معلش استاذنك بس احنا على الهوا. احنا على الهوا ما ينفعش. ما ينفعش. لا انا عايزه امشي. لا طب انا هخلص لك الحلقه بس استاذنك بس اقعدي وهقفل الحلقه. استاذنك بس اقعدي وهقفل الحلقه. أميرة أستأذنك اقعدي وهقفل الحلقة. تديف. معلش طب الصورة ما هو مشاهدينا ورجعنا لكم بعد الفاصل وحلقة أنا والمدام. وأنا بعتذر لكل السادة المشاهدين والأميرة طبعا عن الفضيحة اللي حصلت دي. بس احنا طبعا كنا على طول بنهزر يعني ما نعرفش ان الموضوع هياخد الاتجاه ده. معانا مداخله. الو. الو السلام عليكم. عليكم السلام يا فندم. بصراحه انا مستغرب لما بيحصل ده بصراحه. طبعا ازاي الموضوع كده على الهوا يا جماعه؟ ازاي يعني؟ وانت عايز اقول لك كلمه واحده بس. حسبي الله ونعم الوكيل. يعني انت لو معاك ملاك. انا عايزه امشي. انا عايزه امشي. ماشيني عشان ما تعصبش. ماشيني معلش. لا وقفي. لا يلا انا عايزه امشي. خلصت يا عم. انا ما بحبش كده. الكلام ده بجد. الكلام ده بجد. نبقى نتكلم انا وانت. انا مش عايزه اتكلم في حاجه. الكلام ده بجد. هنتكلم. انا كنت هقول لك. لا انت هتضايق. ده كده ده غلط يعني. انت شايف ان ده كدايب. ده كده كدايب. ما ده كده كدب ليه؟ انا كنت هقول لك على فكره. هتقول لي ايه؟ اه كنت هقول لك وكنت هعرفك بيها والكلام ده كله كان هيحصل يعني. أي. انا اصلا مش مصدقه الحوار ده كله. عايزه امشي. هتقول لها بعد ما اتجوزت؟ يعني انت تروح تتجوز وانت معاها وبعد كده تقول لها؟ انا كنت اعرفها من زمان برضو. انا اعرفها من زمان واتجوزنا وخلاص. انت بعد ما اتجوزنا ممكن اكسر عليك حاجه. انت عصبني جدا. بعد ما نتجوز ودلوقتي اتخطبت انا وهي، اسيبها بقى يعني؟ اسيبها عشان انا مثلا اتخطب يعني خطبتها؟
انا ما ينفعش، انا مش كده. اه انت جيت خطبت ليه؟ يعني صح لما انت متجوز يعني كمان بتخونها وانت خطبها لسه ما اتجوزت. ما اتجوزت تعمل فيها ايه؟ هتتجوز بقى عليها بقى التالتة بقى ولا ايه؟ هتعمل ايه بقى يا كازانوفا زمانك؟ انا مش عارفه انت سكتة ازاي. اقوم اضربك يعني؟ انت مستفز جدا. ايه ده؟ انت لو عملت معايا كده كنت ممكن اقتلك. ثواني ثواني. طب انت هتكملي معاه كده يعني وهو؟ لا انا عايزه اروح. طب انا عايز اقولك على حاجه. طب اقولك على حاجه، لو طلقها، لو طلقها واستسمحك هتصالحيه؟ نخليه يطلقها. طيب دلوقتي ما فيش كلام ده. ما فيش كلام ده. تطلقها؟ طب انت عايزه ايه؟ طيب عرفيني. مش عارفه انت ايه يعني، انت بتضحك على ايه؟ مش فاهمه. انا مش بضحك على فكره خالص. الله، انت بني ادم كذاب ومفضوح. بتضحك فعلا على ايه؟ قولي له طلقها وهو يطلقها دلوقتي وخلصوا الموضوع. لا ما هيطلقها ولا ما يطلقهاش، مخليه معاه. مش بيحبها. طب وانت هتروحي فين؟ هو قال لي يحبها، خليه كمل. في ايه؟ طب انا عايزك برضو معايا. عايزني فين؟ خلاص هو خلاص يا اميره، بيحبكوا انتوا الاثنين. لا ما عادي، ما في كذا حد متجوز اثنين وثلاثه. انا متجوزه، انا حد متجوز اثنين وثلاثه. طب وهتعيشهم بقى في نفس البيت مع بعض؟ لا هي عارفه هتعيش خلاص، هيبقى ليكي بيت مع اهلي. انا هبقى هنا وهنا يعني، مش هقصر في حاجه. انا مش هقصر في حاجه. هتعرف تفتح بيتين يعني؟ انت ميسوره انك تتجوز يعني على طول. طب خلاص يا اميره، يعرف يفتح البيتين خلاص. يعني بقيتي عادي ومثنى وثلاث ورباع. عايزه اروح. عايزه حلو مثنى وثلاث ورباع، وانت واضح انك انت يعني فاهمه الموضوع ده كويس، فتمام. ممكن ده بموافقه الزوجه. طيب لازم الزوجه تكون عارفه ان جوزها هيتجوز عليها على فكرة، ويعدل بينها. هي موافقه ان انا اكمل مع اميره على فكره. ممكن تبقي زوجه، ممكن يعني حتى لو هنعيش مع بعض عادي. خلاص يعني لو هنعيش مع بعض احنا الثلاثه برضو ده خلاص. حلو ده، ده مفيش حلو. خلاص مراته الاولانيه موافقه ان هو يتجوز عليها. ده موضوع لطيف، احنا ممكن نشهد على الجواز. طبعا وهي حد كويس جدا على فكره والله. انت لو يعني لو هي مين دي اللي حد؟ انا احمد مشوني، انا عايز امشي بجد. انا عايز امشي، انا مش هعرف اتكلم في حاجه. انا مش هتكلم معاك في حاجه. تقعد مع مين؟ مش قاعده مع حد. طب دلوقتي عليها وشوفي. خلاص تعالوا نروح نشوف. لو ما عجبكيش. لا عايزه اروح. انت عمال تجيب الصور ليه؟ لو ما عجبكيش خلاص. انت مش واقفه. ما وقفوا. طيب لابس تاني. طب وقفوا يا جماعه. انت دخله اكيد. صحيح. ايه صحيح دي؟ ايه ده؟ ايه اللي انت لابسه؟ ايه اللي اعرف ان انت لابسه ده؟ عامل عريس وبتاع. مش انت دلوقتي قلتي له اقعدي، هنوقف البرنامج بعد اذنك. وقفي وشيلي الصور دي. انت بتحبيه قوي كده يعني؟ لا ما بحبش حد. عايزه خلاص لو بتحبيه قوي اتجوزيه زوجه تانية. ايوه ما فيهاش مشكله. فيها ايه؟ ما تتكلمش معايا. انا هبقى ما تتكلمش معايا. ما تتكلمش معايا. طب اتكلمي معايا. انا تحبي تتجوزيه زوجه تانية؟ لا عايزه اروح. طب ما تعيطي. طب انا يعني بصراحه مش هقصر معاكي. هتعيط. شفتوا هتعيط وسط المعيب. انا مش اصلا. هما عاملين تقلب في الصور. هما مش بيشيلوا. فضيحه. عارف ان انت فضحتها على الهوا. صحيح. دي بقت فضيحه. عارف شكلها ايه قدام صحابها وعيلتها بعد ما وثقت فيك؟ دي بقى لها شهرين وهتتجوزك، وزمانها بتجهز وصارفه مصاريف قد كده وعامله ورايحه وجايه. لازم نجيب الحاجه مع بعض كلها. انت عارف انت فضحتها على الهوا. هو انت ايه يا بني ادم؟ واضح ان اعصابك في الثلاجه. انت ايه ده؟ مش اعصاب في الثلاجه. انا عايز افهمها بس، عايز افهمها ان ده عادي، وان ده بيحصل كتير. هو اللي بيتجوز اتنين ده مش التانيه بتيجي على الاولانيه ولا بيتجوزوا مع بعض؟ الكذب بيحصل كتير. صح. هو مش كذب على فكره، انا كنت اقول لها. لا لا مش صدق، هذا كذب. بقول لك ايه، احنا كنا بنعمل فيكي مقلب. انا تعبت. انت في حاجه كويسه؟ انت كويسه؟ انت تمام؟ هي مش قادره تتحرك. انت يا ابني مش هتلاقي اصلا من النوع ده تاني. خلاص خلاص. ايوه والله ده كده هتجوز بقى بجد. لازم ده. انت حاجه مأذونه. ايوه ساكته. ايوه والله بصراحه. موافقه.